انطرحت فقره من قبل صانع المحتوى المحترم المحبوب علي كلوزه، تحياتنا. تحياتنا له، ابو حسين حبيب. وانسان كلش ناجح، انسان قدر يثبت بوقت يعني بسيط نفسه وفرض نفسه على الكل، وتبنى المواضيع بصورة كلش مختلفه، وهاي تنحسب له. خاصة المواضيع الخيريه. ودخل بمجال صناعة المحتوى من جانب اخر ما حد مفكر به ولا حد مسويه قبل. فهاي الشغلة تنحسب له، وتحياتنا له وربي يوفقه. اسس فقره اسمها احنا نقدر. فريق احنا نقدر. فريق. هاي شنو اللي صارت وشنو اللي انت كنت جزء من هذا الفريق؟ شنو؟ احكي فريق لنا هاي احنا التفاصيل. نقدر. طبعا اني ما اعرف جميع التفاصيل بالفريق، بس انا العامة. اعرف العامة انه هم فريق خيري. يدعمون محاربين السرطان، يدعمون ذوي الاحتياجات الخاصه، موضوع خيري يعني بجميع حالاته، تمام. فسووا بطوله خيريه. هداياها، وكل مدير فريق او كل كابتن فريق يقدم هدايا، مثلا لمحاربي السرطان، يقدم للمتلازمه داون، واكيد كان الموضوع برعاية وزارة الداخليه، تحياتنا لهم. فعلاوي سباق بهذا الموضوع، فهي بطوله كره قدم. وبيها جوائز وبيها حب وود بين مشاهير العراق ومشاهير ال social media الايجابيين طبعا، والبطوله قامت، والبارحه احنا الحمد لله اشكر غلبنا. ايش قد غلبتوا؟ غلبنا 9-4 ضد فريق الانستغرام. زين، انت شفت لك جول هذا كفيت بيه حتى المعلم. هذا مارادوني هذا.